على أنامل عاشقين. لا تنسني، قالت على درب المطار ولملمت أحزانها الصغرى، وشدتني لأترك للرصيف حقيبتي وأطوق الخصر الذي انتحبت حدائقه الوريفة قبل ما أمضي. خذني إليك، بكت أناملها الشفيفة فوق صدري كالغيوم فشردت نبضي. سأعود أو قد لا أعود، دع التشرد يأخذ اسمينا بذاكرة الرياح، فلنكن كالعابرين على الظلال وكالأشعة إن تغادر في مدى الومض. سترجع ربما، ستعود للبحر الذي موجته بيديك في جسدي، لذاكرة ارتعاشتنا، لأزهار التي لم تنمو إلا حينما لامستها بيديك وهمست. أنت الأرض، عد للأرض والبحر، انتهى وقت الوداع فعانقيني واصحبي هذا الربيع على يديك إلى الغياب. وهذه الأشجار واللوز المبرعم والحقول، فلست أحمل شهقة الروض. هذا النداء موجه للراحلين ليسرعوا، هذا النداء موجه للراحلين ليسرعوا. ساد النداء المعدني، صدى الجهاد، تشبثت بحقائب التعب، استحالت وردة في الريح، أغنية على شفة الهواء تضيع، وانهمرت على كتف الشريد سحابة تفضي. أحبك لا تدعني، أحبك لا تدعني، إن داح في قلبي أنين حريرها، انتحبت سماء في العيون فشردت بعضي، انسحبت إلى زحام الراحلين، ونقطة الضوء البعيدة تختفي شيئا فشيئا، تختفي يدها، تغيب حمامة بيضاء عني، يختفي عمر، وأسئلة الكمان تبعثرت منها إلي. متى مضى العمر المسافر بيننا؟ ولأين تمضي الذكريات إذا فنت أصداؤها ويضيع حلم في أنامل عاشقين برفة الغمض؟ ويضيع حلم في أنامل عاشقين.